السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي المشاهدين، كيف الأحوال؟ كيف حالكم؟ نعم يا أصدقاء، اليوم فيديو أسطوري بالمرة، واحد ما يحكي معي اليوم. وفيديو اليوم هو عبارة عن غرابة اللهجة الجزائرية. والله يا اصدقاء الفكرة جاءت من احد المتابعين، يعني انا الفيديو اللي يحبوا المتابع راني نديرو من الاخر بعد اخوتي. ويا ما نطولوش عليكم اخوتي، قبل ما نبداو برك abonner، خلينا نوصل 1000 مشترك باذن الله، وخلونا نبلش. الشعب الجزائري ولهجته الغريبة. نعم يا اصدقاء، نحن شعب مقود، انا كجزائري شعب مقود، يعني في الهضرة برك سما، يعني كامل نعرفوا الجزائريين، سما ماش واحد يجي يقول لي واش قاعد تهضروا منا، رانا غير نقصروا اخوتي. المهم خلونا نبداو، رانا طولنا. السعودي يقول ابقى واقف، الجزائري ماذا يقول؟ اقعد واقف. سبحان الله خاوتي، من الاخر هذه الهضرة اقعد واقف، سماك شغل تقعد وانت واقف بس، سبحان الله مخك يبلوكي. السعودي يقول انه يدرس جيدا، الجزائري يقول خباش. يا الهي خاوتي، خباش هذه شغل خباش. السعودي يقول قلبي تحطم سوف أخبرك بشيء، الجزائري يقول نقول لك عفسة. السعودي يقول يا لها من قبعة جميلة، الجزائري ما الذي يقول؟ كاسكيطة. السعودي يقول يا له من عجوز كبير، الجزائري يقول شايب شيباني شايب. السعودي يقول وعاء أو صحن، الجزائري يقول طبسي طبسي. جات لي وعرة خاوتي. السعودي يقول عربة نقل، الجزائري يقول برويطة. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. السعودي قارب، الجزائري بابور. السعودي حذاء، الجزائري صباط صباط. السعودي درج، الجزائري قجر. السعودي كيس، الجزائري شكارة شكارة خاوتي. السعودي يا له من حلزون ظريف، الجزائري بوجغلال بوجغلالو. السعودي سلحفاة، الجزائري بوفكران. السعودي مصباح، الجزائري لمبة. السعودي يا له من أصلع، الجزائري فرطاس. السعودي وسادة، كيف هذا؟ الجزائري مخدة مخدة خاوتي، مخدة. السعودي غطاء، الجزائري زورة خاوتي، زورة البرد عطاني نغطي. السعودي يا له من صيني ياباني وكوري، الجزائري شناوة، في بعضهم شناوة direct، ما نعيوش رواحنا هنا. السعودي لا أملك مالا، الجزائري محرق والله محرق الجيب خاوية. السعودي تبدو جميلا، الجزائري راك حطا اليوم الله راك حطا الحاج. هنا يا خاوتي وصلنا الى نهاية الفيديو الاسطوري، بربي ان شاء الله يكون فيديو اسطوري ويدير ضجه بربي. الله يا خاوتي شغل راحت الهضرة خاوتي. خاوتي نتمنى يكون عجبكم الفيديو، اشتركوا في القناة وشغلوا زر الجرس لكي يصلكم كل جديد شيباني. المهم خاوتي ونتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله، سلام.